ها محبوبتي. ها يا بعد بيتي انت. يا احلى غزال شارد بالمنطقة، يا نور عيوني انتي. عمري اقرا لي شعر. ايه حبيبتي، راح اقرا لي الشعر من وجدان قلبي. يلا حبيبي اقرا. احبك جدا، واعرف ان الطريق الى المستحيل طويل، واعرف انك ست الستات وليس لدي البديل، واعرف ان زمان الحنين قد انتهى ومات الكلام الجميل. الله حبيبي، انت احساسك عالي وقلبك رهيف وانا اموت عليك والله. يلا حبيبتي، خلينا نروح ونلتقي بالاحلام. ماشي حبيبي، مع السلامة. الله اكبر، ما على الخط مشتعل، الله اكبر يلقينا، الله اكبر ومرة هي احنا طفانا سوا، ليش بس عندها الضوء؟ ده اللي طفانا سوا، ليش بس عندها الضوء؟ أخاف. ساعة بابا. لك جا. لك بابا شبيك؟ بابا اريدك صعبة، مو قبل تفتحين علي خط، صير صعبة، ما اريد السهلة. لك فديتني، لك حبيبي ما احب اتعب الشباب، قبل اجاوب. شنو؟ شباب شنو لك؟ لك انا قلت لو جبت طاباتي بالخط. عمري هو انا شو عندي غيرك يا حبيبي؟ سوي نفسك ابني يا بابا اجي، سوي نفسك ابني يا بابا اجي. لك بابا انا فقار زاجل، افحل فحل بالمنطقة، تبتين اسوي نفسي بنية على تالي عمري. الو. لك ها سوسو وينك؟ انا مو سوسو، انا ابو سوسو. عمو انا لولا صديقة سوسو وياه بالمدرسة. نونة يا حيوان يا قندرة يا عديم الرباية. سوسو ماتت. انا رجوسي حبيبة قلبي، والله العظيم مشتاق لك موت. تغيرت.